السلام عليكم ومرحبا بكم يا أصدقائي الأعزاء. نشكركم على متابعتنا لحد الآن. معكم ألفا الجزائري، وهذه قناتنا على اليوتيوب. بالطبع يسرنا انضمامك لقناتنا واشتراكك فيها ونشرها، ولا تبخل علينا بلايك واضغط على زر الجرس كي لا يفوتك جديدنا. المهم، موضوعنا اليوم حول نظام التعليق الخاص بالتيربودايلي 3510، المعروف عنا بالكلاسيك. من ماذا يتكون هذا النظام وما هي قطع الغيار التي تتبدل فيه؟ وكنوجدوا لكم السلعة ونتكلوا على بركة الله. عندنا لي روتيل فيزي اللي يتكونوا من 4 قطع. عندنا قداه الماركة كيما هذه لا بيس دوريجين، كيما لا مارك ام بي تي، كيما لا مارك إيمر، كيما لا مارك مور. داكم مثال باش تشوفوا الروتيل فيزي كامل. هذه هي الروتيل فيزي. وعندنا أيضا لروتيل برا يتكون من 4 قطع أيضا. عندنا قداه الماركة كيما لا مارك فينا، لا مارك مود، لا مارك إيمر توجور، وبيان سور الأوريجينال. هاللوبة نشوفها روتيل برا كاين ليها، خلي هادي مسكرة. شوف الفيما عندنا أيضا لي روتيل ديريكسيون تهز 2 حبات. كاين توجور لا مارك دوريجين، كاينة في الفيما، كاين في الإيمار، كاين توجور، كاين في الأفيس، وكاين في الموت. حابة نشوف بالنسبة للروتيل ديريكسيون راهي تتفرق. كاين الروتيل اللي يتركب للكلاسيك سبيسيال، وكاين اللي يتركب للسي 11 تاع تولهم. وعندنا ثاني الكيك سيلان بلوك كيما لا مارك إيمر، متكونة من 8 حبات، 2 كبار و6 صغار. 2 كبار و6 صغار. كاين لا مارك ثاني ليما، هذه ثاني طليان، متكونة من 8 حبات كيما قلنا، 2 كبار و6 صغار. دوكا ما علينا غير نوجدو السلعة تاعنا، نديو السلعة للميكانيسيا ونشوفو واش يدير.
وهذا يا أحبائي كل شيء لفيديو اليوم. شكرا على دعمكم لنا. لا تنسوا اللايك ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء. أما بالنسبة لي فألقاكم في فيديو آخر، ولا تنسوا الصلاة على نبينا محمد.